السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالنا اليوم. اللي غادي نقدم لكم ان شاء الله في واحد الفكره ديال اعاده تدوير الملابس هكا المستعمله. عندي بحال كتشوفوا واحد السروال اللي ما بقاش كيتستعمل، يعني ماشي ما بقاش مزيان، يعني غير ما بقاش كيتلبس، يا اما صغار يا اما فهمتي، يعني ما بقيتوش كتلبسوه. المهم تقدروا ديروا به بزاف ديال الحوايج، من بيناتهم هاد الفكرة ديال اليوم بالنسبة للناس اللي عندهم هكا البنيتات صغار او الوليدات صغار. تقدروا تصايبوا منه بيجاما ديال الدار، البنيتات ديالكم، ديال هكا 8 شهور هكا 6 شهور. نتوما تاخدوا فقط غير البيجامه اللي عندكم، هاكا تاخدوا عليها غير العبار، تحطوها غير في هذا الشكل هكا. ممكن تاخدوا العبار، ولكن قلت ندير لكم غير هكذا، تحطوا غير البيجامه هكا باش نسهل عليكم. تقدروا ديروها حتى نتوما في الدار الا كانت عندكم طبيعه الحال ماكينه ديال الخياطه. كيف ما كتشوفوا دابا انا حطيت داك السروال هكا مطوي على 4. غادي نحدد غير الطول ديال الجزء العلوي ديال البيجامه ديالنا. المهم البنات كيف كتشوفوا هاد الجهه اللي كتيري هي اللي خصنا نجيبوها في العرض. ما تجيبوش الجهه اللي كتيري في الطول. صافي كتحطوا البيجامه ديالكم بحال هكذا، كتكونوا دايرين 4 ديال الطروفه، وغير كطراسيو عليها على هاد العبار اللي عندكم. اي تريكو عندكم في اختياركم تستعملوه، ماشي بشرط يكون هكا ديال البرد، حيت ملي كيكون الثوب تيتيري واخا يكون هكا، واخا يكون العبار مجموع ماشي مشكل. صافي كدوروا على هذا الشكل هذا وكتطراسيو حتى الجهه ديال التركيز. يكفي انكم غير تحطوا الصبع على البلاصه فين كاينه الملاقيه ديال الخياطه ديال التركيز وهذا والكورساج ديالكم وكطراسيو. هاي كطراسيو بهذا الشكل هذا اللي كتشوفوا. من بعد منين تساليو الطراساج ديالكم تتقطعوا وتتاخدوا واحد الشريط ديال واحد الثوب، يكون الاستيك هكا ليكرا ولا اي ثوب متوفر عندكم، وكتقطعوا منه واحد الشريط اللي يكون العرض ديالو هو مطوي على 2 هو 3 سنتيم. ويكون الطول ديالو على قد الدوره ديال الامام والدوره ديال الخلف، يعني الدوره د العنق كامله. وصافي من بعد ما غنقطعوا هاد لاستيك، دوك غنحلوا الخياطه ديال هاد ما تبقى من السروال باش نصايبوا فيه اليدين ديال البيجامه ديالنا، ونصايبوا فيه كذلك السروال. كيف ما كتشوفوا دابا كنطوي الثوب باش نصايب هذا اليدين ديال البيجامه ديالنا. كيف ما كتشوفوا غادي تحطوها على الجزء اللي هو مسدود، وغادي تراسيو اليدين ديالكم. وهاد كما كتشوفوا هنايا ماشي اليد كامله، حيت ما عطانيش العرض كامل، ولكن حيت اصلا دايره انا غندير بندات من هذاك الثوب اللي صايبت به الدوره ديال العنق. غادي نصايب به كذلك بندات في اليدين، وكذلك في الرجلين ديال البيجامه ديالنا. آه غادي تقطعوا الطراساج ديالكم. المهم كيف ما كتشوفوا ملي غادي نساليو التقطاع ديال هذا، غادي نجيو نصايبوا هادوك الباندات ديال اليدين من هاد الطرف ديال الثوب ديال ليكرا. هذا غير كانت تبقى ليا من واحد البياسه كنت صايبتها،
فهاد الطروفه ديال الثوب هكا ما تنلوحوهمش، تيبقاو ضروري كتجي شي فرصه اللي غادي نقدروا نستعملوهم فيها، خصوصا اللي كيكون هكا اللون ديالهم اوني، يعني تيتستعملوا في بزاف ديال الحوايج. هنا كيف ما شفتوا انا راه غادي ندير هاد اليدين يكونوا مطويين، يعني مطوي فيهم الثوب على جوج، باش يجيو مفينين ومزيانين. كيف ما كتعرفوا راه ملي كتجيو تخيطوهم راه كتكون شويه صغيره هي على الاخر، باش يلا كتجمع لك هذاك الطرف ديال اليد ديالك وكتجي هي مجموعه. المهم بعد ما سالينا دابا اليدين غندوزو باش نصايبو السروال. بالنسبه للسروال البنات هنا واخا غادي يبان لكم انني غادي نديرو شويه يعني مقسوم، ولكن هذيك الخياطه راه ملي تيتخيط راه ما كتبانش نهائيا، حيت هكا الثوب فيه هاد الوريدات هادو ما تيبينش بانه دايزه الخياطه. فبالنسبه للبيجامه ديال الدار وهذا يعني ماشي مشكل، واخا تكون كاع دايزه على الخياطه راه ما زعما ماشي شي مشكل. صافي داكشي اللي بقى لكم من الثوب زدت عليه واحد الطرف اللي كان بقى ليا من الكمام كيف ما كتشوفوا حطيته، واخا غادي تكون دايزه الخياطه في الرجلين معليش. صافي كطرسيو على السروال ديالكم بحال هكذا. كيف ما كتشوفوا هنايا راه خليت بلاصه لاستيك خارجه على الثوب، حيت انا هذاك لاستيك اللي حيدنا في الاول راه هو غادي نعاودو نردوه، يعني ماشي انا عاد نمشي نجيب لاستيك اخر وعاد نغلفو، لا، نتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نديرلو. كندوزو الخيط لهداك الطرف هذا ديال الرجلين، ومن بعد كنزيدو بندات عاوتاني في الرجلين كيف ما درنا في اليدين ديال البيجامه، غادي نديروها حتى في هذا في الرجيله ديال السروال. ونديرو ديك البندات في نفس اللون ونفس الثوب اللي صايبنا فيه العنق وكذلك اليدين. شفتوا ملي كتحطي الثوب حدا الاخر ما تيبانش بانه بحال الا عادي هو هكاك داير، يعني ما بيناش فيه انه دايزه الخياطه. كل قطعه مع اختها كنخيطوهم باش تنجمعوا السروال ديالنا. وملي كنا كنجمعوا السروال هانتوما كتشوفوا لاستيك غادي نطويوه على الوجه على الوجه وتنخيطوه بحال الا هو هكذاك داير، يعني ما تيبانش بانه راه غير دايزه الخياطه. المهم هنا من بعد ما جمعت البنات سالينا الفصاله دزت الخياطه، هنايا راه جمعت الكتفين ولصقت هذاك الشريط ديال العنق، راه ديجا وريتكم كيفاش كنلصقوه. وهنايا جمعت ديك الباندا ديال اليدين، ودابا غادي نجمع اليدين ديالنا في الدوره ديال التركيز، ونجمع الطروفه ديال السروال ونلصق ليه هذاك لاستيك. وانتم تشوفوا كيفاش جات البيجامه ديالنا، يعني ما تيبانش نهائيا ان السروال دايزه فيه الخياطه في مره وكيجي زوين. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم وهذه الفكره نالت الاستحسان ديالكم. المهم هكا كفكره لاعاده التدوير، بصراحه راه كتجي زوينه.
ونتمنى ان شاء الله يا ربي تحاولوا تطبقوها حتى نتوما، راه صراحه كتجي زوينه، كتستحق التجربه. المهم الا عجبكم البنات الفيديو ما تنساونيش من لي جيم والاشتراك في القناه الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، ونخليكم ان شاء الله مع هاد الصور، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.